السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي تعرفوا معايا العروض الخاصة ببيم ابتداء من اليوم الجمعة 2 غشت 2024. كاين هاد الخلاط الكهربائي الثمن ديالو 180 درهم، كيهز لينا ايترو اونس. وكاين كذلك هاد الطقم خلاط يد الثمن ديالو كذلك 180 درهم، فيه 3 ديال القطع كيف تتشاهدوا معايا. كاين كذلك هاد مجموعة ديال علب للمطبخ، هادو صراحة خديتهم غزالين، الشكل ديالهم غزال، الثمن ديالهم 80 درهم. كاينين 9 ديال القطع، يعني 3 كبار و3 moyen و3 صغار، الشكل ديالهم راقي. كاين هاد وعاء للقياس الثمن ديالو 6 دراهم، كيهز لينا 500 مليلتر يعني نص لتر. وكاين كذلك هاد المنظمات ديال البيض الكبيرة كتهز لينا 12 بيضة الثمن ديالها 12 درهم، والصغيرة كتهز لينا 6 البيضات الثمن ديالها 7 ديال الدراهم. وكاينين في جوج الالوان، كاين في الابيض وفي الكري. وكاين كذلك هاد الصفايه بالمقبط يعني باليد ديالها الثمن ديالها 13 درهم، وكاينه في 4 ديال اللوينات. وكاين كذلك هاد الصفايه هادي في الغوز الثمن ديالها 7 ديال الدراهم، اللوين ديالها صراحة جميل راقي. وكاين كذلك هاد الفلتر ديال الزيت الثمن ديالو 7 دراهم، وكاين في 3 ديال الالوان، يعني ملي كتستعملوا الزيت كتصفيوه فيه باش تعاودوا تستعملوه مرة اخرى. كاين كذلك هاد اللوح للتقطيع مع مصفاة الثمن ديالو 13 درهم، وكاين في 2 ديال الالوان. كاين كذلك هاد الفرشات للتنظيف الثمن ديالها 7 دراهم، وكاينه في 3 ديال الالوان، غير اليد ديالها اللي كتكون في الالوان. وكاين كذلك هاد مجموعة ديال ادوات الحمام 3 ديال القطع الثمن ديالهم 80 درهم. كاين كذلك هاد الحاجز ديال الباب، صراحة جوج بيهم الثمن ديالهم 5 ديال الدراهم. وكاين هاد المنظم للأحذية، يعني هذا تنوضعوا فيه زوج ديال الأحذية، اليمنى مثلا واليسرى كيتنظموا فيه. صراحة هذا غزال في الشكل ديالو كينفعنا، الثمن ديالو 8 ديال الدراهم. وكاين هاد العصا للبس الاحذية كاينه في 3 ديال الالوان، الثمن ديالها حتى هي 5 ديال الدراهم، 5 دراهم في 3 الالوان. كاين هاد العلبة للادوية الاسبوعية الثمن ديالها 7 ديال الدراهم. كاين هاد الصحن الزجاجي الثمن ديالو 20 درهم، القطر ديالو 28 سنتيم. وكاين هاد المنظم متعدد الاستعمالات الثمن ديالو 40 درهم. ما سبق لي الصراحة وخديته، لكن الشكل ديالو تيبان زوين عجبني. كاينه هاد القاروره ديال الزاج الثمن ديالها 20 درهم، السعة ديالها 1 لتر، كتهز لينا لترو. نحتاجوها للماء، نحتاجوها للعصير، نحتاجوها بزاف الحوايج. كاين كذلك هاد المجموعة ديال 3 ديال الكؤوس الثمن ديالهم 30 درهم. كاين هاد العلب ديال الزاج، الكبيرة الثمن ديالها 40 درهم والصغيرة الثمن ديالها 27 درهم. وكاين هاد ثلاثة العلب ديال البلاستيك، علب للتحفيظ، الثمن ديالهم بثلاثة 15 درهم، وكاينين في ثلاثة ديال الالوان. وكاين كذلك هاد المجموعة حتى هي ديال العلب للتحفيظ، فيها جوج، الثمن ديالهم 15 درهم، وكاينين في ثلاثة ديال الالوان. كاين كذلك هذه صفايه للشاي والاخرى فاصل للبيض، الثمن ديالهم 5 ديال الدراهم. كاين كذلك وعاء للخلط، الثمن ديالو 13 درهم. كنشكركم على المشاهدة ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. الناس اللي خداو شي حاجة وجربوها وصدقات ليهم يكتبوها لنا في التعاليق.